بسم الله، توكلنا على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الوهاب يفتح كل عقدة كل باب. مرحبا بجميع الأحباب. اليوم جبت لكم واحد الفيديو خاص، واحد الفيديو جديد، واحد العشبة جديدة. هاد العشبة صالحة صالحة للبنيات، فرحوا البنيات، فرحوا العلايات، فرحوا الطفيلات، فرحوا البنات أصحابات الوصفات، البنات اللي يقلبوا على الغلد، اللي كيقلبوا على الأعشاب اللي كيغلظوا، والاعشاب اللي كيديروا الصدر وكيديروا الارداف وكيديروا المؤخرة، اللي قالت لك ما خليت ما كليت، لحمي بحال الحديد ما بغاش يزيد. فرحوا اليوم جبت لكم واحد العشبه نادرة وما غتلقاوهاش عند العشابه كاملين. تساراو كاع العشابه لقيتو عندهم هاد العشبه، جيو داوها عندي فابور. هي هاد العشبه واعرة بال garantie، هادي مزيانه لزيادة الوزن، كتستعمل داخليا خارجيا، للدهن، للشرب، للاكل. هادي واعرة ونوريكم طريقه الاستعمال ديالها. هادي راه احسن من البذور ديال الاوكيبي، وحسن من القويلبات، وحسن من البيض الغول، وحسن من الكتيرة، البكبوكه، زريعه الشمندر، الصوجه، كاع الاعشاب اللي درتي، وكاع الكريمات اللي دهنتي، وكاع القويلبات اللي طلعتي. هادي غتحمقكم العيالات، هادي غتعطيكم البنات، غتوليو بحال صحابات القنوات، غتوليو تحمقوا بالزين. شتي دنيا باطمه خسرت الفلوس، انت غديري هاد العشبه احسن منها، غتولي احسن منها، وعشبه طبيعية، وجمال ديالك غيولي رباني، غيولي يحمق، غتولي تحمقي بالزين، تولي تحمقي بالجمال، تولي تحمقي بالفتان. هيا اختي هاد العشبه اللي غادي نقول لك اليوم، قسما بالله وتبعتيها سيمانه تتغلاضي صحة، لحمك يغلاط صحة، اي منطقة دهنتيها تغلاض، وإلا كلتيها نوريك الطريقة ومعاش تاكليها وتغلاضي باذن الله. هذه خارقة للعادة ومزيانه للغلظ، هذه كتغلظ البنات، هذه غتغلظكم البنات. كاع البنات اللي كيقلبوا على المفاتين قول لهم ها هي جات، هناكم الله مع الشريف حسن العشاب. غير تبرعوا ليا، غير تبرعوا ليا، غير سيروا للعراسات، غير سيروا للحفلات. ها هي عشبه واعرة مجربه. هاد العشبه كيقول لها بوغلود، سميتها بوغلود، وكيقول لها عشبه ليلة ونهار. هذه عشبه ليلة ونهار، لا سموها عشبه ليلة ونهار. هاد العشبه سبحان الله العظيم بالنهار كدير لون وبالليل كدير لون. هذه والله ما تلقاوها عند شي عشاب، انا كنتحدى العشابه ديال المغرب كامل تلقى عندهم هاد العشبه. ها هي نوريها لكم باش تشوفوها مباشرة، باش ما تقولوش هاد العشبه حقا ما وراهاش لينا. ها هي غنوريها لكم وشوفوها وتاكدوا منها. ها هي عشبه نادرة، ها هي واعرة الغلد. اللي بغات تغلط واللي بغات تهلا في راسها وتهلا في راجلها، ها العشاب الصحراوي جاب لكم هاد العشبه. واللي بغات تتواصل معنا على الواتساب 06 61 17 69 79. اقطع الله يدير الخير.